السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مشتاقة لكم. اول ما نبدي فيديونا اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايب قلبي، ان شاء الله هاي جولتي الحديقة شوية تغير نفسيتكم. ان شاء الله اقدم لكم فيديو جديد يختلف عن الفيديوهات السابقة. يعني من قدمة هاي الأكلة فاصوليا الخضراء، هسه شوفوها طريقتها، وإن شاء الله فيديو يعجبكم حبايبي. وأرد أشكر البنات المشتركين الجدد، وأشكر تعليقاتكم الحلوة، وأنا ممنونة من عندكم حبايب قلبي. وإن شاء الله ننتقل إلى الفيديو، وإن شاء الله يعجبكم وانطوني رأيكم بالتعاليق. حبايبي قلبي بناتي، اليوم غدانا الفاصوليا الخضراء هاي، بس طبعا طافية الكهرباء. فاصوليا الخضراء هاي هيك قطعتها، وعندي هذا لحم، وعندي هذا ثوم، وعندي هذا بصل هيك قطعته، وعندي 4 ملاعق معجون، وعندي هذا مي عصير الطماطم، وعندي هاي بهارات هي ملح وكمون وبابريكا حمراء وبهارات جدر. حبايبي راح نبدي على بركة الله. حبايبي اليوم كهرباء ماكو، صاير لحم، وراح اخلي البصل وهذا الثوم، راح اخلي لكم البصل شوي وارجع لكم بين ما تجي. بنات هذا اللحم خليته البصل والثوم سوا، وراح اخلي المعجون، خليه نحمس وياه. حبايب بنات، وهاي البهارات راح اخليها وراح اخلي هاي الفاصوليا، خليت المعجون وحمسته. هسه هذا مي طماطم. بنات رجعت لكم وقاعدة تفور مرقتنا، وهسه راح اخليها شوية مي وراح اعوفها تفور، ومن تكمل ارجع لكم. حبايب قلبي هاي مرقتنا قاعدة تفور، ان شاء الله بس شوية تنشف، وان شاء الله اصبرت واشوفها لكم بالشكل الاخير. بنات وهاي كملت المرقة مالتنا، هاي شوفوها وسخنت استوت، وراح اصبها، راح اصبها وياكم. راح اصب وياها ماعون تمن، ان شاء الله تعجبكم. حبايب قلبي بنات، وهاي اكلتنا كملت طبختنا، وشوفوها شلون الشهي. وهذا تمن بسمتي حبايب قلبي، سويت قلاصين، وهاي سلطة، وهاي فجل أحمر سويت وياه، وإن شاء الله تعجبكم طبختنا. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء والأحبة. أترككم بحفظ الرحمن، مع ألف ألف سلامة، ألتقيكم بفيديو جديد.